كلما ازداد الشيعي غلوا في أهل البيت ازداد شركا بالله تبارك وتعالى. لطالما كنا نحذر علماء الشيعة وعوامهم من عدم اتخاذ آل البيت واسطة بينهم وبين الله، بل ادعوا الله مباشرة، فكانوا يخرجون علينا قائلين هذه وسيلة مشروعة. والآن وصل بهم الأمر أنهم يتوسلون بأحذية آل البيت عياذا بالله إلى الله تبارك وتعالى، يتوسلون إلى الله بحذاء. نعم، عالم شيعي كبير خرج علينا وزعم أنه يتوسل إلى الله بنعل المهدي، فلنشاهد. حتى تيأس منها ويدفعك هذا اليأس لا إلى الانزواء بل إلى كثرة الأعمال في دار الآخرة. والمطلوب أن لا تضيع هذه الأعمال، المطلوب أن لا تضيع هذه الأعمال ولا تبطل هذه الأعمال، ولذلك احتاجت إلى ولي يتولاها. اللهم إني أسألك بحق نعل صاحب الزمان على عالم الكائنات، بحق نعل صاحب الزمان على عالم الكائنات، أن لا توكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. يا علماء الشيعة، ما لكم لا ترجون لله وقارا؟ ما لكم لا ترجون لله وقارا؟